قال لك اسيدي هذا واحد اللحية بيبيع واحد الحمار. هو يوقف عليه واحد المراكشي، قال له: اودي شحال المعلم هذا الحمار؟ قال له: اودي هذا الحمار ماشي بحال الحمير الاخرين، هذا الحمار هذا راه عندي بالكود. الكود. إيه، قال لي: كيفاش الكود؟ قال لي: هذا راه داير بحال الايفون. قال لي الكود، قال لي هذا الا بغيتي يتمشى راه خصو الكود. قال لي: بحالاش؟ قال لي: هذا ما تعطي لا منا والو، إيه بغيتي دير marche قول الله، بغيتي تكسيري قول الله الله، بغيتي تفراني قول امين كيفراني. زيد. قال لي: عاود عاود. قال لي: بغيتي تكسيري قول الله، بغيت قول لي بغيتي دير marche قول الله، بغيتي تكسيري قول الله الله، بغيتي تفراني قول امين. امين، ما قال عيب. هو يقول لي صافي. إيه، واحد شوية هو قال لي: شحال هذا الحمار؟ قال لي: 5000 درهم. هو يعطيها لي. هو يركب هذاك على ذاك الحمار. زيد. هو يدير marche، هو يقول لي: باش كيدير marche؟ قال لي: قول الله. هو يدير الله، هو يبقى هذاك الحمار غادي يمشي، هو يقول راه هو نكسيري، هو يقول الله الله الله، هو يكسيري الحمار بحال السي 90، هو يفرح هذاك، هو يبرك الله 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 الله، وبدا الحمار بحال عاود. ايوا الحمار غادي بين الحافة، هذاك نسى هذيك امين باش بيفراني، نسى هذيك امين، وبدا كيقول لا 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 لا، والحمار كيكسر لا لا، طيب يرميه مع الحافة، هو يتفكر هذيك امين، هو يقول امين امين، هو يقول خط فوق الحافة. ويقول الله. هو يبغى. هذا واحد يبرك على مرته، كي دايرة حبيبه، كي دايرة الغزاله، بخير، كي دايرة بخير انت يا الحبيبة. ما قال عيب. واحد النهار هو يمشي للحج، مشى للحج جا ما بقى تيقول لها لا حبيبه لا والو. قالت لي انا الشيء mon chéri ما بقيت تقول لي والو. قال لي مكة مشينا ليها هو نكتبوا على سيدي ربي. هذا واحد مشى مع صاحبه لواحد البلاصة. ويشد واحد الثلاجه، هو يعطيهم الشيك، هو يعطيهم الشيك. فاش عطاه الشيك هو يقول ليه صاحبه: واه صاحبي انت شديتي الثلاجة ب 160 الف وعطيتيهم كاغيط وشديتي الثلاجة. قال له: ودي راه هادي هكا داير. قال لي: الله ما فين تيتصاوبوا بحال هادو. ومشى حتى هو الغد ليه صوب الشيك ومشى لهذيك الشركة، بارك عليهم: عطيوني هذه شحال هذه؟ 160، هاك على الشيك. شحال هذه؟ هاك على الشيك. غرق راسو. المهم غرق راسو. الغد ليه مشى السيد للدار، نعس على نيه الفراجه. لا المهم ما عندوش حتى مشكل. صيفطات ليه المحكمة، قالت لي: واسي كوريت. قال لي: نعم. قال لي: راه عندك شي حاجة هنا راه ما، ومشى عندهم قالوا لي: راه عندك شي كريدي هنا، راه عندك شي تخرميز هنا راه ما. قال لي: الله يما حسب لي داك الشيء كلشي اللي كاين تماك شحال فيه. قال لي: اودي راه عندكم 14 مليون اللي عندك هنا. قال لي: واه انتم هالشك، الله يجيب الصحة والسلامة. واحد ختنا كتطل من البالكون، وهو يدوز واحد السكيري من التحت وقال لها: الخيبه. بقى فيها الحال بزاف، قلت له: السكيري، هو يقول لها: انا غدا غنسحب. لا، وقالت له راسها وقلت له البسطيله وعمرت لك دك كاع داكشي اللي عزيز عليك. قال لها: عمرتها بالدريات. هذا واحد عروبي مشى عند اختو فرنسا، هو يقول لها: اختي انا ما عرفت باش نهضر، وريني باش نتكلم. قالت لي: خرج وقول oui. خارج هو يمشي واحد الشارع بحال ما كان كيقول oui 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 oui، هو يتلاقى مع واحد القاوري جاي بوكسو، قال لي مدابزو شوية، قال لي oui، هو يبارك عليه هاك قمان هاك شد هادي تلقف قمنو مزيان. هو رجع عند اختو قال لها: تكلمت oui راه واعر عليا. قالت لي: خرج وقول non. خرج هو يتلاقى مع داك القاوري نيت، هو يقول لها: اش كاين ديك الخطرة بو قلت لك مزيان؟ قال لي: non. هو يعطيه ثاني هاك المعلم نفخو. سبيطار الحماق. زيد. كل واحد عطاوه مشا ونص الحليب، كل واحد واش تيجي شي تيشرب، شي واحد لقاو تيعطيوه الحليب وتتشرب بشوية بشوية. هذا بعقلو. قالوا هذا راه ولا بعقلو. راه سيدي واحد شوية هو يقبضها من جوج رجلين بجوج، هو بدا تينخض، قال لهم: ما قلت لكم انا بيت اللبن ما بيش انا الحليب. هذا واحد سيدي فين ما كانت شي جنازه تيمشي ليها. ما قال عيب. حتى تيتعشى وعاد تيخرج جيمع. سبيل الله. ما كان شي جنازه تيقعد حتى تيتعشى عاد تيخرج. لك واحد النهار مشى لواحد الجنازة، قال لك وصلت مشاو دفنوا السيد، دخلوا للدار بقاو تيتسنى العشاء، تيتسنى تيتسنى تيتسنى، وصلت ل 11 ما حطوا العشاء، ل 12 ما حطوا العشاء. وين دخل قال واحد حداه: اخويا الله يرحم لك الوالدين هذا راه تعطلوا ما حطوا العشاء. ويقول له: دور امك هذاك اللي مات بعدا ما تجيب الجوع. هذا واحد الراجل ديما مراتو كتقتلو بالعصا. واحد النهار غادي يجي عنده صاحبو، مشى عند مرتو طلب منها، قال لها: عافاك ما تضربينيش قدامه. ملي جا صاحبو بغى يبان قدامو بدا كيغوت عليها، وهي تشدو قطعاتو واحد الطريحه العصا حتى خلاتو كيتخنصص. شاف فيه صاحبو قال ليه: سعداتك انت بعدا كتخليك تبكي، اما انا كتقول لي اسكت وقطع الحس. الراجل قال لمرتو، قال لها راني جيعان، والمراه ديالو هي تقول له راني مريضه، هو يقول لها ما عندك زهر كنا غنخرجوا نتعشاو انا وياك برا، وهي تقول له لا راه كنت كنضحك معاك يلا نمشيو نتعشاو. قال لها وراتي انا كنت كنضحك معاك سيري ديري لنا العشاء. هذا واحد الولد في واحد العرس كامل وهو كيشوف واحد البنت زويونه وهي كتشوفو حتى هي وحشمانه. واحد شوية هو يجي عندها واحد الدري قال لها واش تشطحي معايا؟ قالت له ايه ما كاين مشكل. وهي تنوض وهو يجلس هو بلاصة وبقى كيشوف فيها، قال لها من الصباح انا واقف بغيت غير الكرسي ديالي. هذا واحد الراجل سمع الغوات عند الجيران في النصاصه ديال الليل، مشى يشوف شنو واقع، قالوا ليه راه الماء ديال الروبوني مسمم فيه تسمم. رجع الراجل للدار وسولاتو المراه قالت له شنو واقع؟ قال لها والو داك الشيء تخربيق. قال لها سيري شربي لك شي كويس د الماء من الروبوني واجي تنعسي. هادي واحد المراه طيبات راجلها النهار الاول ملوخية، النهار الثاني طيبات ليه خبيزه، النهار الثالث طيبات ليه السبانخ، النهار الرابع سولات راجلها قالت له شنو نطيب لك؟ قال لها بلا ما تعذبي راسك انا غادي نمشي نسرح راسي. ابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي.